يا ريتني قابلتك قبل ما اقابل حد، يا ريت مشوار عمرنا يتمد، يا ريتني عرفتك من زمان من زمان من زمان. قابلتك قبل ما اقابل حد، يا ريت مشوار عمرنا يتمد، يا ريتني عرفتك من زمان من زمان من زمان. ما كانش امل في حياتي تهد، ما كانش الدمع جرح لي الخد، ما كنتش هعرف احزان احزان احزان. يا ريتني قابلتك قبل ما اقابل حد، يا ريت مشوار عمرنا يتمد، يا ريتني عرفتك من زمان من زمان. ما كانش امل في حياتي اتهد، ما كانش الدمع جرح لي الخد، ما كنتش هعرف احزان احزان. ولا كان عدى العمر وفات، ولا كان تعب القلب قمر، ولا كان عدى العمر وفات، ولا كان تعب القلب قمر. كنت لقيتك وانت لقيتني، كنت هويتك وانت هويتني. يا ريتني قابلتك قبل ما اقابل حد، يا ريت مشوار عمرنا يتمد، يا ريتني عرفتك من زمان زمان. ما كانش امل في حياتي اتهد، ما كانش الدمع جرح لي الخد، ما كنتش هعرف احزان احزان. أنا بندم على أيام اللي أنا عشتها، على كل سنين. أنا بندم على أحلامي اللي حلمتها مع ناس تانيين. انا بندم على أيام اللي أنا عشتها، على كل سنين. انا بندم على أحلامي اللي حلمتها مع ناس تانيين. لو كان قلبك معايا، لو كان هواك هوايا، قلبك معايا، هواك هوايا، كنت هبيع الدنيا بحالها وحبك كان كفاية. ولا كان عدى العمر وفات، ولا كان تعب القلب ولا كان غار عدى العمر، ولا كان تعب القلب الزول في اللون يتما يسمى الزول مقران، ان شاء الله هاتي اللي لاباس. Donc pour cette seconde vidéo de cette soirée, comme je vous ai dit tout à l'heure, on va parler un petit peu, hein, comme je disais tout à l'heure, sur le Hirak, hein, cette nuit-là, à Kharrata, les gens ils marchaient, ils scandaient, ils manifestaient, donc à Kharrata, dans l'attente de demain aussi, et dans l'attente du 22 février. Alors, ce que j'ai dit tout à l'heure, je voudrais dire peut-être au gouvernement de prendre vraiment des décisions qui sont, comment on dit, qui s'imposent. Pourquoi? Parce que on peut pas continuer comme ça. On peut pas continuer ce Hirak qui dure depuis plus d'une année. Maintenant, je ne sais pas, bon, il n'y a pas de sortie, il n'y a pas d'issue, comme on dit. Alors, même si, comme on a dit souvent aux hirakistes, aux gens qui demandent le départ du pouvoir, c'est-à-dire demander le départ du pouvoir, à qui doit-on donner le pouvoir après? C'est qui devrait remplacer, par exemple, imaginons, nous, on imagine, hein, mais je ne pense pas que ça sera facile comme ça. Imaginons que M. Tebboune décide aujourd'hui de prendre les clés, hein, de l'Mouradia et leur dire envoyez-moi quelqu'un, je vais lui donner la clé de la présidence. C'est qui va venir à la place? C'est qui? C'est qui? Même si on demande aux Hirakistes de nous donner quelqu'un, Ils vont s'entretuer entre eux, mais ils ne mettront pas quelqu'un. Ils peuvent pas. Déjà, ils peuvent même pas déléguer des gens qui pourraient les représenter. Pourquoi? Parce que ils n'ont pas accordé leur violon, comme on dit. Chacun chante de son côté. Les islamistes chantent de leur côté, comment on dit, les gens du pouvoir qui sont aussi à l'intérieur du Hirak chantent une autre chanson. Il n'y a pas une seule chanson. Donc, si vous voulez, on n'est pas sorti de l'auberge. Si on continue comme ça, si je perds du temps, la situation, comment on dit, sanitaire est encore critique, la situation économique, elle est pire. Donc, au lieu d'aller travailler, non, on est en train de marcher, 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 marcher. On fait que tourner sur place. On fait que tourner sur place. Pour parler en langage algérien, pour que les gens nous comprennent, parce qu'il y a des gens qui ne comprennent pas, malgré que j'essaye d'être simple pour que les gens me comprennent, les gens disent qu'ils ne comprennent pas le français. حبيت نقول لكم اليوم في خراطه العشيه هذه المسيرات بدات المسيرات في خراطه الناس جايين من بعيد وماشيين. انا حبيت نقول معليش ماشيين في خراطه ولا في وهران ولا في الجزائر ولا في بوحمامه ولا في معباليش وين لواش يعني pour وين هو يعني النتيجه والهدف وين هواك يعني c'est quoi اسقاط النظام صح معليش. انا نقول يعني نفرضوا اليوم تبون يعيط للحراكيات هذو جماعه الحراك قال يا جماعه اعطيوني واحد يجي نعطيه المفتاح نتاع المراديه تفضلوا اعطيها هاي المفتاح نعطيه له. ينجموا يجيبوا واحد يا هم ما يقدروش هم يتقاتلوا في بعضهم وما يجيبوش واحد. Déjà عندهم ما نعرف قداه دركا عام وهم الناس يقول لهم يا ولدي شوفوا الناس اللي ت représenter الحراك كل واحد يقول لك حنا من كل واحد يقول لك حنا من واش يقولوا كل واحد يقول خاطي هذا خاطي هذا خاطي هذا. هما بعد يطاكيو في بعضهم. راح صرنا كي les gilets jaunes. Les gilets jaunes aussi, c'était comme ça. On leur a dit de donner des gens qui puissent dialoguer avec le pouvoir. Il y avait certains gens qui ont été dégagés. Alors après, ils ont été menacés de mort. Ils ont été menacés de mort par les gilets jaunes eux-mêmes. Donc c'est comme ici le Hirak. Si on dit aux Hirakistes, donnez-nous une dizaine ou une vingtaine ou une centaine pour qu'on puisse dialoguer avec eux, ils vont pas y parvenir. Ils vont pas y parvenir parce qu'ils ne sont pas organisés. Comment, même les partis politiques, si les partis politiques trouvent des problèmes pour la représentation, comment voulez-vous que des gens qui chantaient, chacun chante une chanson, l'autre il chante du raï, l'autre il chante chaoui, l'autre il chante je ne sais pas quoi, c'est pas possible, c'est pas possible. وهذا على حبوا يديروا كيما les gilets jaunes تاع فرنسا. Les gilets jaunes تاع فرنسا كل خطره يخرجوا كل سبت يخرجوا كل سبت يتقابضوا مع la police يتقابضوا ويسخنوا. من بعد الحكومه قالت لهم اعطيونا اخرين نهضروا معاهم ابعثوا لنا اخرين نهضروا معاهم باش نلقاو معاهم حل. كانوا اخرين اجتمعوا وداروا اخرين باش يروحوا عيطوا لهم اخرين قالوا لكم تروحوا نقتلكم. شفتوا كيفاه؟ Donc c'est impossible يا الناس ما كانش خرجه. الحراك هذا المشي هذا ومنا راهو ما يجيبش نتيجه. الناس ما حبش تفهم. خلينا من هذا كله سيدي. Bon, imaginons سيدي هيا نزيدو نروحو للفرض الثالث الثاني. كيف اسمه تبون يقول لهم يا جماعه انا دوكا راني نعتبر روحي مستقيل ها وروحوا نديروا انتخابات. ها يبداو سيدي على الانتخابات نتاع البلديه ولا بداو نتاع الولايه ولا بداو نتاع البرلمان ولا انتخابات رئاسيه سيدي. نزيدو نسهلوا الامور خلاص نروحوا للانتخابات الرئاسيه سيدي. هاي ها كي نروحوا للانتخابات الرئاسيه يا اخي لازم الناس ترشح يا اخي لازم الاحزاب تجيب كل واحد يجيب نتاعو. يعني شكون اللي تشوفوا فيه نتوما ها شكون اللي تشوفوا فيه نتوما قادر غدوه يترشح في بلاصه تبون ويفوتيو عليه الناس؟ هيا تفضلوا سيدي اعطيونا سيدي شكون. Vous croyez كون تجيبوا نتوما واحد من الحراك كيف اسمه تحطوه قال اخويا هذا يفوتيو عليه الناس. علاش الحراك هذا واش يقولوا راكم تشوفوا قداش مليون كاين في الجزائر 46 مليون والحراكيست هذو قداش فيهم؟ مليون زوج ثلاثة 10 قداش فيهم الحراكيست هذو قداش فيهم؟ Donc ما كانش هذه فارغه راهي يشوفوا هذا الشيء هذا راكم ديروا فيه راهو ما يوصلش النتيجه خلاص خلاص. واذا خلينا الانتخابات كيما بكري يا سيدي bon خلينا من الحراك يا سيدي قال اخويا هاهم الاحزاب راهم رايحين يجيو هاهم الاحزاب يا سيدي. هاي. انا نقول لكم الحق، انا لو كان نكون فيها راي في الحزاب نقول ماذا بيا ال FFS هو اللي يدي الاغلبيه. ما يديش malheureusement، ما يديش ال FFS. ال FFS يدي في تيزي وزو، يدي في بجايه، ويدي في بويره ولا في بومرداس الى اكثر. هذا هي ال RCD يا سيدي. ماذا بيا حتى انا لو كان نلقى انا اليوم معاكم نحي ال pouvoir هذا وندير ال RCD. Mais est-ce que vous croyez بلي ال RCD ها راح يفوتيو عليه الجزائريين كامل؟ ما كاينش منها. راح يفوتيو عليه في تيزي وزو، في بجايه، في بالك في خراطه، ولا في كيف اسمه هذا بومرداس، ونبينا صلينا عليه. هو الباقي كيف يديروا؟ اشكون على من يفوتيو؟ يفوتيو على لويزا حنون، يفوتيو على كيف اسمه، على من قولوا لي برك على من. يا ما كاينش، راح يفوتيو على les islamistes. Donc الاسلاميين هما راح يجيبوا الاغلبيه، وكي يجيبوا الاغلبية في البرلمان ومن بعد نحبسوا لهم ال deuxième tour ولا نقول لهم هيا تفضلوا هاكم يا جماعة روحوا حكموا الحكم. يا جاب الله هذا يقول لهم انا غدوه لو كنا نحكم الحكم نطبق الشريعه. ومادام الناس هذو راح يطبقوا الشريعه، وعلاش ما خليتوهمش يحكموا كي دا الفيس؟ كي دا الفيس الوقت هذاك علاش نحيتو لهم الحكم؟ كنتو خليهم خير ما يكونوا 200 الف قتيل و16 الف اللي راحوا، والنساء اللي ذبحوهم والولاد اللي ذبحوهم، والجزائر سخرت مع قداه نعام en arrière. Donc يسمى ماناش خارجين منها يا ناس، ماناش خارجين منها. ما نعطيو لهمش، نوليو نترافيكيو كيما كنا نديرو بكري، نخرجوا لهم ل FLN ونخليو ولا ل RND. هم يقولوا لنا الشعب قال لك اخويا ما نقبلوش على لا FLN ولا RND. حتى لو كان غدوه لا FLN ولا RND يربح صح، يعني انتخابات تكون نزيهة وشفافه، يخرجوا نتاع الحراك يقول لكم اخويا احنا لا لا هذه trafiquée truquée، هذه c'est truqué. ها وين هو المخرج مالا يا جماعة؟ وين هو المخرج؟ المخرج عطيناه لكم وما حبيتوش. C'est-à-dire قليل من الناس اللي تجي معنا، قليل من الناس اللي تجي معنا. قلنا لكم خليو هذا كيما اسمه هذا ال gouvernement هذا نجعلوه كلي راهو قاعد يوجد لنا انتقالي، ماهوش راح يبقى 50 سنة اخرى يا سيدي، نجعلوها راهو انتقالي. قداش بقاو التبون يا اخي؟ عامين. نخليو سيدي التبون هذا العامين اللي بقات له ولا ما عرف واش هو. حنا واش هو نضغطوا عليهم باش ندبليو ال terrain كيما قلت لكم. كيفاش ندبليو ال terrain؟ نحيو علينا les partis هذو، لا RND ولا FLN، لازمهم يتنحاو parce que داروا anarchiquement لا FLN هو لا RND. هادو الناس قال اخويا حنايا ما كانش فيها التبزنيس بالثوره، ما كانش فيها لا FLN. تمت المهمة نتاعو في 62 تمت يا خويا، دوكا يروح لل musée. لا FLN نتاع الشعب كل، ماهوش تاعكم انتوما برك. هذا ما كان. اللي يحب يدير حزب يروح، عنده الحساب بزاف اخويا. Mais باش تجي نتايا اليوم باسم لا FLN تبقى انت ديما FLN FLN FLN، ما لا لا لا، لا يا خويا ما كانش. لا لا كيف كيف. ونروحوا وقت الساعة les islamistes ثاني، حتى هما les islamistes نهزوا الدواسه نتاعهم ونروحوا بهم للعداله. العدالة تشوف، قال اخويا انتوما ما عندكمش حق تشاركوا في واش يقولوا كيما يقولوا في الاحزاب، خطراش القانون واضح، القانون 42 نتاع الجمعيات في الدستور يمنع عليكم باش تشاركوا، وانتم راكم جيتوا باسم الدين. Donc اذا تحبوا ديروا احزاب ديمقراطية وكذا وتنحيوا الدين هذا ومن هنايا مرحبا، روحوا ديروا ارواحوا، واذا ما حبيتوش حنا نحلوكم، يحلوهم وخلاص. يبقى وقت تاع الحزاب الاخرين الديمقراطيين، لا FFS لا RCD لويزا حنون، هذوك اللي كاينين، واذا كانوا احزاب اخرين يجيو مرحبا بهم، ويروح وقت تاع الشعب ما يكون فيها لا trafic لا والو. اللي فاز فاز، فازت لا FFS مرحبا يا خويا، يعطيو لهم، موش يعطيو لهم الدولة يا ناس. Attention، كاين ناس كيما الفيس ما فهموش، ما همش فاهمين، والناس تحب تروح للانتخابات هما مش فاهمين. الفيس علاش نحاولوا الحكم الخطرة اللي فات؟ Pourquoi le FIS a été comment dirais-je destitué et alors qu'il a remporté les élections؟ Parce que le FIS voulait faire un coup d'État. Il voulait enlever l'État alors que l'État ne s'enlève pas. L'État, il reste toujours lui-même. Que ce soit le FIS qui gagne, ou que ce soit le RCD, ou que ce soit le... On ne touche pas à l'État. L'État, ce sont les institutions. Ça ne se touche pas. Celui qui gagne les élections, c'est le gouvernement. Il va gouverner. Il a uniquement le gouvernement, mais il peut pas changer d'État. Mais le FIS veut changer d'État. Tous les islamistes, tous les partis islamistes veulent changer l'État républicain pour mettre un État islamique. Et c'est là le problème. Et c'est là le grand problème. Donc, aujourd'hui, si on fait les élections, Ce seront les islamistes qui prennent le pouvoir. Et s'ils prennent le pouvoir, ils vont faire comme il a voulu faire le FIS, hein, le Front islamique du salut. Ils vont enlever la République démocratique pour mettre en place l'État théocratique, l'État islamique. Est-ce qu'on les laisse ou on leur dit non, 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 c'est pas comme ça, il faut arrêter? Alors on va rentrer ensuite, c'est comme dans les années 90. Hein? On est parti, je ne sais pas, faire je ne sais pas combien de millions de kilomètres, hein? Et après on revient à la case départ. وعلى هذا يا ناس قلنا لكم احنا راهو لازمنا كاين حل. الحل هو اننا نحيو l'RND وال FLN لازمهم يروحوا من الساحه السياسيه. Le FLN انتهت المهمه نتاعو في 62 ولازم تفهموها. حزب جبهه التحرير الوطني، جبهه التحرير حررنا البلاد يا سيدي. Le FLN بارك الله فيكم يعطيكم الصحه. Le FLN ماهمش غير نتاع الناس هذو اللي قاعدين يبزنسوا به. جماعه Le FLN راحوا ما بقاش. Donc هاد الناس هذو Le FLN نعيطوا لهم، قال يا ناس روحوا ديروا parti واحد اخر، سميوه واش بغيتو، سميوه RCK، FTK، huit K، سميوه واش بغيتو، بصح باش تسميوه Le FLN ممنوع عليكم، خاطرش Le FLN انتهى. صح، ما هو normalement 62 حبس، نتوما بزنستو به حتى شبعتو، ديتو به الدراهم، ديتو به التبارن، ديتو به، روحوا روحوا روحوا. صح، اليوم لازمنا التغيير، روحوا ديروا حزاب يا خويا ديمقراطيه، وروحوا يا اخي تقولوا نحبوا نديروا دوله ديمقراطيه، لازمنا احزاب ديمقراطيه. وكيف كيف نروحوا ثاني les islamistes، les islamistes قال يا جماعه اسمحوا لنا، الدستور يقول l'article 42 ما عندكمش حق ديروا كيف اسمها حزب سياسي عن طريق الدين، ما عندكمش الحق يا جماعه، لا غالب هذا هو القانون. كي تجيو نتوما تروحوا ديروا حزب واحد اخر ديمقراطي وتجيو ويعطيكم الشعب، مبروك عليكم، تجيو تسيروا او مش يعطيكم تروحوا تديوها خلاص. اي صارت لهم كي الناس هذوك اللي نتاع l'OPGI دركا كي يعطيوهم سكنه يوليو يزغرتوا ويطبلوا، alors que السكنه نتاع l'OPGI ما عطاوهالكش خلاص، ام كراولك يا محمد، ام كراولك وما عطاوهالكش. هو non، هو كي يعطيو سكنه يبدا يزغرت و déjà حطها للبيع ولا déjà تباعت. Alors que c'est pas comme ça. اليوم كي تربح انت في الانتخابات راك ça veut pas dire ربحت على طول العمر، او عندك 4 سنين ومن بعد دير ولا 5 ومن بعد دير الانتخابات من جديده. وهذا هو التداول على السلطه. الناس ما همش فاهمين، ما همش فاهمين، ولا حتى الانتخابات والله ما هم فاهمين. و c'est pour ça نقول لكم بلي يا ولدي راهو ما عندناش الا غالب، ما عندناش شعب، راهو عندنا غاشي. الغاشي ما هو فاهم فيها والو. الغاشي هذا حاسب كي ينحي هذا يطيح الدوله هذه، enfin الدوله يطيح النظام، خص الدوله ما تطيحش، الدوله تبقى هي هي. يتنحى ال pouvoir هذا يجيو ناس اخرين راح يحكموا pour de bon، ما كانش منها. راهو لازم التداول على السلطه كيما في شوفوا اليوم في فرنسا واش صاري، la droite la gauche la droite la gauche centre la droite la gauche centre la droite la gauche centre، وهي ماشيه، والدوله تبقى ديما هي هي، واحد ما ينجم يقيسها. جا ساركوزي راح، جا ميتيرون، جا الاخر، الله يسهل عليهم. هما كل واحد عنده la politique، اذا كثر يبدل des lois، mais ما يمشي الدوله. الدوله عمرها ما تمش. كيفاش تروح تريب الدوله؟ كيفاش؟ ما تسلحش الدوله، ما تمسش يا ناس. حتى هذوك يجيو le FFS يحكموا 4 سنين ولا 5، اذا خدموا مليح، اذا كثروا يزيدوا يعطيو لهم، يزيدوا يفوتيو عليهم 5 سنين اخرى، واذا ما فشلوا يجي حزب واحد اخر. وهذا هو التداول على السلطه، هذه هي. بصح الشيء اللي يديروا فيه خاوتنا اليوم، امشي امشي امشي، وحنا ويزيدوا يعيطوا سلميه سلميه. يا ولدي حنا على بالنا كل بلي راكم سلميين، يعطيكم الصحه، بصح حنا من واش خايفين؟ حنا خايفين الله لا يقدر غدوه يكون فيها انزلاقات، تكون فيها انزلاقات. واذا كانت فيها انزلاقات الله لا يقدر، وتكون فيها الموت، وتكون فيها ربي يساعدنا الناس des blessés، وتكون ما هي لا في صالحكم انتوما، ما هي في صالح ال pouvoir. ال pouvoir يوليو يشوفوا فيهم في الامريكان وفي فرنسا ومن يقول لك تشوفوا يحكم بالقوه، وانتم ثاني ما توليوش تحكموا، تقدروا يكون يطيحوا فيها الله لا يقدر الارقاب، ويطيحوا فيها الموت، وتوليو فيها في التسعينات راح يوليو يحكموا 20 سنه كيما قال واحد حط ب décision، ما بقاش فيها لا انتخابات لا هم يحزنون. وعلى هذا لازم تكونوا عقال وتفهموا باللي les marches هادو راهم ما يجيبوا والو. الناس اللي تموناسي هادو. انا نقول للدوله ونقول للناس اللي في الحكومه، لازمكم تاخذوا معاهم اجراءات، لازمكم تاخذوا معاهم اجراءات، que ce soit الناس اللي هنا في الجزائر ولا اللي في الخارج كيف كيف. لا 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 لا، لا، كيف اسمه، التهديد والتحريض على العنف هذا لازم له نغلبوه بقوه القانون، ابغوا بقوه القانون. كما قلت لكم اليامس، الانسان اللي يخرج القرون نتاعو لازم نحشوهم له. هذا هو. اذا تهضر بالسياسه ونهضر معاك بالعقل، نهضر معاك بالعقل، ما كاش مشكل. حبيتوا نديروا انتخابات، مرحبا، ارواح نديروا انتخابات، بصح رد بالك يا سي محمد، انت ال pouvoir اليوم تقول للناس روحوا ديروا انتخابات، ها ولا هذو الناس اللي راهم يحبوا الانتخابات، وخرج لكم غدوه الصباح حماس، تعطيو ولا تقولوا لا ما عندكش حق؟ اذا خرجت لك غدوه النهضه، تعطيه ولا تقولوا ما عندكش حق؟ وهما اللي خارجين 100%، هما اللي خارجين 100%، هما اللي خارجين، خاطرش le FFS ولا سيدي هذو هما les partis الكبار زعما و les partis démocratiques، ما يديو الا في بلاد القبائل، ما يديوش منا ولا منا. انا عندي نحنا في الشاويه يفوتيو كل على les islamistes، انا ما نفوتيش معاهم، بصح حنا ماناش الاغلبيه، حنا رانا une minorité، وهذه هي la minorité normalement هي اللي تدي الانتخابات. علاش؟ Parce que هما اللي راح يخرجوا البلاد من الازمه نتاعها. الاخرين كل قاعدين يبزنسوا، que ce soit l'FLN ولا que ce soit l'RND ولا que ce soit هادو جماعه الاسلاميين حماس ولا que ce soit هادو قاعدين الجماعه نتاع الاسلاميين يبزنسوا بالاسلام، يبزنسوا بالاسلام ويتمسخروا بالناس. هاكم تشوفوا كيما قلت لكم، حتى les banques داروا des banques islamiques، ولاو دوكا فاقوا بهم، هاهم ولاو، هاو الشعب دوكا بدا يفيق، قال لك واش تمسخر بيا انايا؟ كي داروا الحسابات لقاوهم بلي راح يخلصوا اكثر. Par exemple يقولوا انا شريك دار ب 500 مليون وتخلصني على ما نعرف قداش، نخلي لك نعطيك ما نعرف قداه نعام وما نعرف واش هو تخلص. هو داروا لهم الحساب، لقاو راح يخلصوا اكثر من les banques الاخرين. خاطرش يا جماعه هذا كله تمسخير، سميها بنك اسلامي، بنك ما على باليش يهودي، بنك، سميها واش بغيت، بصح راهو لازم يدير les agios، لازم يدير les frais tenue de comptabilité، لازم يدير هذه كل يزيدها عليك، sinon هذا هو، هذه هي l'économie، sinon ما يقدرش. هذا هو le commerce. مالا انت حسبت مالا هذا بنك اسلامي، هذا كما قلت لكم قبيل، هذا البنك الاسلامي هذا يفتحوا les comptes برك وربي يصب لهم الصوارد في les comptes نتاعهم، يا ما كانش يا تمسخير اللي يقول لكم كيما هكا وتمسخر بكم. Donc البنكه لازمها دير les agios، les frais de comptabilité، ولازم لها من هنا باش ويديو عليك les frais، وكي تحب دير opération يجي يديو عليك des frais. Donc واش هو كتسميها اسلامي ولا مسيحي؟ واش هي؟ C'est la même chose، سميها مسيحي ولا اسلامي، c'est la même chose، خاطرش ربي سبحانه ما يفيرسيلكش الصوارد، ما يفرسيلكش. لو كان تحط ال compte نتاعك فيه 4 درو ويبقى فيه 4 درو، ما يزيدش، au contraire بالك ينقص، خاطرش البنكه تدي حقها. Sinon هذا مول البنكه هذا vous croyez راح يجيب الدراهم من عنده ويسرب لكم ولا واش؟ يا لازم انت تعطي له الدراهم ويخدم بهم، وكيفاش؟ ولازم يزيد كيما كي يعطيك par exemple يسلف لك، ولازم يدي عليك les agios، لازم يدي عليك. سميها agio، سميها ما على باليش انا، سميها واش تحب، بصح راه لازم يدي عليك les agios، سميها واش حبيت. Donc ماهمش الناس فاهمين. حتى les partis islamistes هذو اللي راهم اليوم جايين للحكم، est-ce que vous croyez بلي الناس هذو les islamistes يعطوكم المفاتح تروحوا بهم للجنه ولا كيفاش؟ هو ما كانش، هو بعد ماهوش ضامن نروحوا للجنه، هو بعد ماهوش ضامن نروحوا للجنه. Donc واش تسناو انتم من هذا كيفاش اسمه، الناس اللي بزنسوا بالاسلام؟ واش تسناو منهم يديروا لكم برك؟ واش تسناو منهم؟ يصليوا باش يهبطوا لكم دراهم من السماء؟ يصليوا باش يطلع عندكم الحليب؟ يصليوا باش يطلع عندكم السميد؟ يصليوا باش يكون عندكم كيف يقولها السكنات تسكنوا فيهم؟ ما تكونوش يعني شويه، كيما نقولوا حنا نقولوا عشاويه، ما تكونوش ضبوعه يا ناس. كيف يجيو يلعبوا بكم هذو؟ يلعبوا بكم، يجي يقول لك انا حزب اسلامي، انا parce que دوله اسلاميه وما نعرفوش هو دوله اسلاميه، والناس تعيط دوله اسلاميه بلا ما نفوتي وما نعرفوش. يا ولدي الدوله الاسلاميه واش دير لك؟ واش تجيب لك؟ تجيب لك السميد؟ تجيب لك تعدل لك السبيطارات؟ Au contraire راح يجوا يقفلوا عليك، حتى فرنسا تقفل عليك، حتى الخارج يقفل عليك، الناس كل تقفل عليك. هاكم تشوفوا واش راه صار اليوم في فرنسا، كما قال واحد راهم في عقاب الناس هذو اللي يشوفوهم داير اللحيه كل ولا اللي يشوفوه يهضر بالاسلام، كامل راهم في عقاب وليه ما يخليوكمش، ما يخليوكمش. Parce que علاش؟ حنا او حاشا الاسلام، الاسلام راه خاطي. راهي الناس اللي تقتل وتذبح باسم الاسلام، هذوك هما اللي شوهوا صوره الاسلام وشوهوا صوره المسلمين. انا مسلم، ما نقتلش فرخ، ما نقتلوش، انا مسلم. ولاو كيشوفوني، شكون يشوفوني في l'étranger يقول كذا ارهابي. علاش؟ Parce que الاخرين قتلوا باسم الاسلام وذبحوا. كي نقولوا مسلم واش يقولوا؟ شوفوا يا ناس، نقول لكم في l'étranger اليوم، في فرنسا، في الامريكان، في كل بلاصه، والله العظيم غادي يدافعوا على les Africains الكحالش، يدافعوا عليهم. اليوم في فرنسا قلبوا الدنيا على واحد الكحلوش راح يكسبولسيوه، قلبوا الدنيا عليه. وحنايا العرب والجزائريين surtout، والله يا لو كان نلقاو، والله لا يبقى واحد في فرنسا. على واش؟ Parce que حنايا كيما قال واحد، ما رحناش باش نخدموا، حنا رحنا غير باش يجوز لا يجوز، قال الله قال الرسول، هاو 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 هاو، rien du tout. Alors que هذا كل c'est de l'hypocrisie، c'est de l'hypocrisie فرات. خاطرش رب العالمين ما فوض حتى واحد يقول له هضر باسمي. كاش ما كان واحد فوض رب العالمين؟ ما كانش. اللي فوض رب العالمين يجي يقول نعتنا، قال ولدي انا فوضني ربي باش نهضر على الاسلام، ما كانش. Donc الناس داروا الاسلام هذا commerce. انا ما فهمتش انا الناس علاه يقولوا على داعش راهم ارهابيين، والناس اللي تحب دير كيما داعش يقول لك لا، هذو خاطين وهذو مسالمين. C'est la même chose، c'est la même chose. الفكر نتاع النهضة والفكر نتاع حماس هو الفكر نتاع les daechistes. واش هو les daechistes؟ خرجوا لها صحة صحه، هزوا السلاح، وهذو مازالوا بالعقل يحبوا يديروا كي الفيس. هذا ما كان بالعقل، هذه هي، c'est tout، c'est la même chose. وهذو ما يخرجوا والو، ما يجيبوا والو للبلاد، يجيبوا لها الا الخراب برك، هذا ما كان. انا نقول للناس ردوا بالكم من هاد الناس اللي تخرج دركا، راكم تشوفوا ولا غير كاينوا ناس مساكنه في الحبوسات، راهم يديو فيهم في الحبس، ونتمناو ان شاء الله يطلقوا سراحهم. حنا نطلبوا من سي تبون يطلق الناس هذو اللي يحكموهم، يعني على الناس اللي هكذا يطلقوهم، parce que مساكن ما يعرفوش، اللي غالب عليهم مازالوا ما يعرفوش. سامحوا لهم كما قال واحد. والدولة ثاني لازم تاخذ قرار، لازم الخطرة هذه كي يحكموا واحد قال اسمع محمد اليوم رانا طلقناك، راهو لو كان تعاود راهو دبر راسك، راهو كي يحكموا عليك في المحكمة حنا راه ما نتربنيوش عليك. و c'est vrai. علاش؟ Parce que اليوم la manifestation عندها قوانين، ماهوش من هبه ودب يجي خارج يدير manifestation يا اخي. La manifestation لازم تكون organisée، لازم حتى les services sécurité يكونوا على بالهم شكون راح يخرج، قداش، وين تكونوا، وين الطريق يديو، باش هما بعد يجيو يأطروكم ويمشيو معاكم باش ما يصراوش فيها مشاكل. يا كي من الليلة في خرطها ما ينبحوا هاو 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 هاو، ومن بعد ها عطيونا ال résultat سيدي. انا ماذا بيا الليلة هذه يبقاو الليلة كاملة هما يمانيفيستيو، هاي غدوه عطيونا ال résultat، واش داروا، واش داروا، واش كاين. تبونا يا ولا في الدار، والله لا على بالو بكم واش راكم ديروا، والله لا على والله لا هم جايبين بخبر بكم. ها واش ديروا وقت الساعة؟ كيفاش تهجموا على les casernes، تهجموا على الشرطه، تهجموا على من؟ هاي راح تخلى، هاي راح تخلى، تولي كي 90 هذاك الساعة مالا. ولهذا حنا نقول لكم يا الناس كونوا عقال، راهو العنف ما يجيب والو، راهو الشيء هذا راكم الناس اللي تمشي وراهي في الزقاقات تدير ما تجيبوا aucun résultat، aucun résultat، au contraire راكم تجيبوا الا المشاكل، تجيبوا الا المشاكل، c'est tout. حنا ماذا بينا الناس تكون عقال، كيما قال واحد، قال اخويا رانا نبريباريو ال terrain، نخليو كيما قال واحد غدوه كي يكونوا فيها انتخابات ما فيهم يكون فيها لا trafic لا والو، اللي ينجح نعطيو له ال gouvernement، يدير رئيس حكومة ويدير الاعضاء نتاع الحكومة ويروح يسير البلاد 4 سنين ولا 5. اذا نجح الشعب يزيد يفوتي عليه، واذا ما نجحش يجي واحد اخر وهي ماشي. هذا هو التداول على السلطة. Mais كي جيت نعت لي القرون نتاعك انت وتخرج لبرا وتقول لي انا نكسر وندير، يا نكسر قبل ما تكسر انت، نكسرك انا. الدولة قويه، الدولة عندها الشرطة نتاعها، عندها الدرك الوطني، عندها العسكر، عندها واش حبيتوهم؟ حبيتوهم يتيريو عليكم ومن بعد يقولوا هاك تشوف هام ظلمونا وهام داروا لنا في ال 88 قتلوا ناس وهم. Donc كونوا عقال حتى نتوما، كونوا عقال باش الناس كيما قال واحد غدوه الصباح لو كنت تهجم على commissariat وتهجم على brigade وتهجم على المؤسسات تاع الدوله، c'est normal ما مش راح يخليوكم، c'est normal. وراح ما انت تهجم على commissariat هما يخرجوا لك يعطيوك النوار ويقول لك هاك تفضل. يكونوا شوية عقال، فهموا، خليكم من هاد الهضرات هادو. الناس هادو ما على بالهمش، الناس هادو اللي يهضروا نحبوا دولة ديمقراطيه، نحبوا دولة نتاع القانون. يا ولدي الدولة نتاع الديمقراطية والقانون تجي وحدها، لازم des sacrifices، لازم تبريباري الدنيا باش تنجم تجيب. هادو الناس هادو اللي في ال pouvoir ما همش تاع ديمقراطيه. الناس هذو اللي حاكمين ال pouvoir ما همش تاع الديمقراطيه، هذو حبوا دوله بوليسيه، حابين هكا. والناس هذو المكثريه الاخرين، كيف اسمه، l'opposition، المعارضه، كلهم des islamistes، 80% نتاعهم islamistes. كيفاش حبيتوا ديروا دوله القانون؟ ما كانش دولة القانون، يديروها الديمقراطيين. الديمقراطيين pour l'instant راهم une minorité، والغاشي اللي عندنا ما يقبلش بالديمقراطيين وما يقبلش باللائكيين، يقبل غير بهذو، بجماعه اللي trafiquer بالاسلام ولا بالناس اللي تقول لك بابا مجاهد ولا، وهذو في زوج ما يجيبوا والو. Donc ما نطولش عليكم، déjà راهي 10:30، نقول لكم قيم ديال هنا. ان شاء الله بحول الله غدوه نرجعوا في كانش des vidéos اخرين ان شاء الله بحول الله. ماشي 10:30، اسمحوا لي، c'est les 10، c'est tout، non، les 10 moins 5، 10 moins 5. Alors غدوه ان شاء الله بحول الله نعاودوا نرجعوا ونزيدوا نولهوا الناس ونزيدوا نقولوا للناس: يا ولدي ردوا بالكم، راهي ماهيش سهله هذه المشيه هذه، وهاد الخرجات تاع الليل هذه فيها الدنيا مازالت ارهاب، مازالت attention. راهي لو كان غد والله لا يقدر تصرا مشاكل، راه بزاف الناس اللي رايحين يخلصوا، بزاف الناس اللي رايحين يخلصوا. هاي نقول لكم تصبحوا على خير، à demain ان شاء الله بحول الله. يا ريتني قابلتك قبل ما اقابل حد، يا ريت مشوار عمرنا يتمد، يا ريتني عرفتك من زمان، من زمان، من زمان، ما كانش امل في حياتي تهد، ما كانش الدمع جرح لي الخد، ما كنتش هعرف احزان، احزان، احزان. يا ريتني قابلتك قبل ما اقابل حد، يا ريت مشوار عمرنا يتمد، يا ريتني عرفتك من زمان، من زمان، ما كانش امل في حياتي اتهد، ما كانش الدمع جرح لي الخد، ما كنتش هعرف احزان، احزان، ولا كان عدى العمر وفات، ولا كان تعب القلب قرار، ولا كان عدى العمر وفات، ولا كان تعب القلب قرار. كنت لقيتك وانت لقيتني، كنت هويتك وانت هويتني. يا ريتني قابلتك قبل ما اقابل حد، يا ريت مشوار عمرنا يتمد، يا ريتني عرفتك من زمان، زمان، ما كانش امل في حياتي اتهد، ما كانش الدمع جرح لي الخد، ما كنتش هعرف احزان، احزان. انا بندم على ايامي اللي انا عشتها، على كل سنين. انا بندم على احلامي اللي حلمتها مع ناس تانيين.